الرحيم. النهاردة كده ان شاء الله مع بعض هنعرف ازاي ان لو عندي شاحن الراس بتاعته سليمة، بس مثلا من الطرف هنا كده ده اللي بايظ، اعرف ازاي ان انا اصلحه بطريقة بسيطة. طيب طبعا اللي انا اعمله يعني ده مثلا ده شاحن بالنسبة لي يعني سعودي وكده، يعني زي ما انتم شايفين كده اللي هو التلات صوابع دول. طيب طبعا انا كنت عامل له قبل كده وصلة زي ديت، قطعته وعملت الفكرة اللي انا هقولكوا عليها ديت قبل كده وباظت وهغيرها لتاني مرة. طيب دي طبعا بتجيب وصلة USB بتاعت ممكن تكون اصلا اللي جاية مع التليفون الاصلية او بتشتريها عادي يعني، وبتقصها بتقص مثلا لحد بتقطع مثلا اللي هو الجزء ده مش محتاجه، تبدأ بقى ان انت تشتغل على الجزء ده. طيب طبعا انا في عندي ادي واحدة وادي التانية كانت وصلات مثلا من حاجات تانية كنت شغال بها وكده يعني، فمثلا حاجة زي كده الواحد بيعينها ما بيرميهاش يعني. طيب هنبدأ ان احنا نوصل ده كده مع بعض واقول لكم ازاي ان انا اعرف نقول الموجب والسالب ونختبرها مع بعض. كل الحكاية نجيب مثلا تليفون ونبدأ ان احنا نحط ده في فيشة الكهرباء ونجرب. اعملها كده وارجع لكم تاني. طيب ادي الجهاز قدامي اهو، احط فيه الوصلة اللي انا هوصلها وابدأ ادي الطرفين اهمت وادي الطرفين دول وابدأ اجرب. طبعا تقريبا ده ممكن يكون يمشي الابيض مع الابيض، او اجرب كده اهو ظبطت يعني زي ما بيقولوا كده من اول مرة. طبعا لو حاجة تانية ممكن تلاقي ده مثلا ده هنا اخضر واسود وابيض واحمر، احطها كده واجربها معاكم. ظبطت من اول مرة. الفكرة ان انت مثلا بتقعد تجرب، يعني الموضوع ما هو صعب ولا هو ولا هو محتاج تعقيد يعني. طيب اجيب الوصلة التانية اللي طبعا اطول من ديت، انا عايزها تبقى طويلة شوية اهي، واوصلها ارجع اختبرها تاني قدامكم اهي كم مرة. كان الابيض مع الابيض، اسود مع الاسود اهو. جاهز بيشحن قدامكم، اوصلهم كده وابسطرهم وارجع لكم تاني. طيب طبعا بنلف، هنبدأ نلف ان احنا نلف كل سلك لوحده، نلفه كويس علشان ما يلمسش في بعضه. طيب طبعا دلوقتي عزلت كل طرف لوحده اهوت، هبدأ اعملهم خلف خلاف كده وان انا الف السلك السلك على بعضه كويس عشان يستحمل الشد يعني. طبعا خلاص انا خلصت لف اهوت، لف كويس تمام. واجرب قدامكم تاني اهو. هو الموضوع مش كيمياء يعني، هو الموضوع سهل وبسيط يعني، بس ممكن برضو زي ما انا بقول قبل كده ان ممكن يكون محناش واخدين بالنا منه يعني. قدامنا الحمد لله بيشحن اوت كويس، واتمنى لو الفكرة عجبتكم واستفدتوا منها تدعمونا باللايك، واللي مش مشترك في القناة يشترك. شكرا.